كتبدا القصة بواحد البراوس سميتو نيك، كانت مو خدامه راقصه في واحد ال boîte، وبا عمر في حياته شافو. راك عارف الشيخه في مدها الليل كتبات، غلطات مع شي واحد وولدت لينا هاد خينات. خونا غادي يكون زهواني وكيعطي للبنات 20-0، بنت داخله بنت خارجه. واحد النهار يقرر انه يتزوج، ولكن داكشي ما غيصدقش ليه، غي يطلق مرتو حامله مورا شهرين ديال الزواج. ديك الساعة غادي يفيق وغادي تجي عنده الخدامة اللي حتى هي جايبها مزيانه، عطاتو كويرو وغتقول ليه راك خدام اليوم وعندك واحد ال réunion ضرورية. تماك غيتم خارج خونا وغيتلاقى مع ديك الحارسه اللي كاينه تماك، وغتعيط ليه على مول الطاكسي وغيبان بلي حتى هي كتموت عليه. غيمشي عند واحد القهوة كاينه حداهم، وهو راه الغرض ديالو ما كاينش بالقهوة، الغرض ديالو كاينه بختنا اللي في القهوة. ختنا حتى هي مزيانه، الا بغيتو ديروا شي شركة ولا شي قهوة جيبوا خدموا الدريات، تخدم لي انا راسي كيطانو والله لا دخل عندك شي واحد. دخل عندها بدا كيتعنب عليها عاوتاني كي ديما كي كل صباح. قالت لي خويا وقلب عليا وبعد مني، لقات لي ودنو مزيان. خونا هو يغير، وصل الشركة ديالو وتلاقى بعد عشيره ودا قال ليه بلي المدير زار على ديك ختنا اللي كدير التسويق ديال المنتجات النسائية. خونا فرح، قال لي خونا علاش فرحت؟ قال لي بما انه تري عليها ودابا من قبيلة هو تيعيط ليه في التليفون، يعني الترقية جاية في الطريق. هو طالع تلاقى مع الدريه سميتها ايرين اللي حتى هي مزيانه ولكن ما داش فيها. هو طالع يسلم على هادي، يبوس هادي، يضحك مع هادي، يعنق هادي. والله ما كرهت نخدم في هاد القهوة انا، واخا غنهار غا ساعة انا نخلصهم في ديك الساعة. قلت لك خونا طالع كيتنزه، ضحك مع هادي ويبوس في هادي. وصل عند المدير قال ليه اشنو تماك الترقية؟ قال ليه والله ما كرهتش، كنت ناوي نرقيك، ولكن خصنا مديره الابداع تكون مرا، وضروري خصنا نجيبو شي مرا بلاصة داك ال poste باش يتزادوا المبيعات ديال المنتجات النسائية. مشى للعرس ديال مرتو القديمة، دخل عندها زعما عادي، دخل عندها باسها عنقها قدام داك الراجل المبطبط، وحتى هو ميكروب. قال لي سيدي جيجي راه تستاهل وظريفه، وما بارك ليهم. طلبات منه جيجي يخلي عندهم بنته حتى يرجعوا من شهر العسل. هادي بنتهم كيسي، صاحبنا ما كيتفاهمش معاها بزاف، وراك عارف ديما الدار عنده زاهيه ومرونه، ولكن كيف ما كان كتبقى بنته. ديك الساعة ديك كيت بدات كتغوت، كانت هي ما قابلاش بال plan. ديك الساعة الام بدات كتتصالح فيهم وقالت لي انت نقص شوية من الزهور، راني عارفك زهواني وانت تصنتي لباك اللي قال لك ديري شي حاجة. من موراها تحرك direct للشركة. في ذاك النهار اللي تجمعهم المدير في القاعة الاجتماعات يقدم لهم مديره الابداع الجديدة، وهما في القاعة حتى دخلات سميتها دارسي، وحتى هي مزيانه. راه قلت لكم الدراري هذا الفيديو هذا راه زاهي. المهم بدات عليهم بهذيك الهضرة ديال والو، وبدات عليهم باللي راه السوق ديال النساء ما كنضربوش فيه الارباح، مع العلم اننا كنضربوا ارباح المنتجات الاخرين بزاف. داكشي علاش قررت انها تضرب واحد الطرف ديال الكيكه من داك المنتجات النسائية. عطاتهم واحد البواطات ديال المنتجات النسائية وقالت لهم خاصكم كلكم تجربوا تعطيو شي فكرة اللي نقدروا نديروا بها ال marketing. هاد الاضافة دخل خونا بدا كيجرب في دوك اللعيبات، مع العلم ان ما كاينش شي دريه يجرب فيها حيت بنتو ما كايناش، واصلا واخا تكون ما يمكنش يقول لها كيجرب هادشي. ايوا شنو غيدير شنو ما غيدير، غيبدا يجرب في راسو، ضرب واحد الكويرو في وجهه وبدا كيصبغ ويبدا يحيد الصغب ويجرب. واحد اللحظة هو يدخل بنته هي وصحيبها ولقاتو لابس داكشي. ناري على plan، ناري على plan. حاول خونا يشرح ليها بلي راه ما كاين والو، راه ما مايل ما تلعبه. ديك الساعة صحيبها جا ال plan في شكل هو يخرج في حالاته، وحاول يشرح لها ما خلاتش ليه، وخدات عليه ديك الفكرة ديال ان با مايل. داكم راكم فاهمين الدري. هو غادي يتابعها باغي يعاونها، تعكل طاح واحد العقيق زلق فيه هو يطيح في الدوش. جالس في الدوش هو يهبط عليه داك الشيشوار، يلا خرج الرجل الاولى بغى يخرج الرجل الثانية ويدلي طن، عرفتي ضربو الضو طاح ما فاق حتى الصباح. وهو فايق الصباح وقفت عليه ديك الخدامة اللي خدامه عندهم، المهم ناض ويلقاها حداه وهي تقول مع راسها، هو يقول لي جيب لي طرف الكيكه. قال لها ما نقول لك والو غير سكتي. قالت لي انا اصلا ما قلت لك والو. قال لها ما قلتي والو، شنو كيتهيأ ليا ولا؟ وغيما بلي خونا واقيلا بدا تيقرا الافكار ديال العيالات. وهو خارج سمع هذيك الحارسه قالت تقول مع راسها ما كرهتش ندير، راكم فاهمين الدراري. ويتصدم دار قال لها اش قلتي؟ قالت لي ما قلت والو. خونا ما فهم حتى لعبه، غادي وديخ وتفكر في هادشي اللي طرا ليه هاد الصباح هذا. هو غادي غيلاحظ بلي كاع العيالات كيسمع عليهم الافكار ديالهم، شي كتكون غاده وكتسمع شنو كتقول، شي كدوي عليه، شي كتقول هذا مزيان هذا خايب، وعندهم الافكار مخربقين. تقدر تكون كتفكر في امتحان شوية تفكر فين حطات الجلابه. وهو طالع الشركة ديالو تلاقى مع كاع العيالات كيدويو فيه بالخيب، مع العلم انهم ديما كانوا كيسبغوه وكيعطيوه ديك النظرة الزوينة ديالو. ها هو جا داك الحامض، ها هو جا داك الباسل، ها هو داك العنيبه، كيسحاب لي حنا عزاز عليه. المهم خونا تصدم فيهم ديال بصح، غادي وكيسمع في راسو كيتسب ويدوخ. ديك الساعة في ديك اللحظة مشى قصد المدير، قصد البيرو ديال العشير، قال ليه واش كتسمع هادشي اللي كنسمع؟ قال لي حتى تقول ما كنسمع والو. جات ديك دارسي قالت ليه على خير يامين نقرا ونخدم عند واحد بحال هذا. قال ليه سمعت شنو قالت؟ قال ليه ما سمعش والو. الصافي في هاد اللحظة خونا نيش بغى يفربل وتعصب النيش. قال ليه شوف سمعني من هاد الهبلة ديال والو، عندنا واحد الاجتماع ضروري دابا خصك تحرك معايا ليه. وهما غاديين غادي يشوف ديك الدريه ايرين اللي ديما حاقده، غيسمعها كتقول مع راسها هاد الليلة خصني ننتحر. قال لي سمعتي اش قالت؟ قال لي ما قالت والو. خونا بغى يفربل. ديك الساعة دخلوا لداك الاجتماع وخونا بطبيعة الحال ما كان موجد والو. حالي النيش سمع واحد ختنا النيش جالسة كدوي تماك وكتفكر في الفكرة ديالها، طلع داها ليها وبدا يقدم فيها. شوية ختنا تصدمات، ولكن خونا بغى يقاد تصدق زبلها اكثر من القياس. دخل دارو بغى يعاود يدير نفس ال plan باش يرجع ليه تحيد ليه داك القوة. دار داكشي اللي دار بالماكياج وداكشي، وهز التليفون وخرج حدا البرق، ويشد البرق ويطنطنو. باش فين يفيق الصباح لقى راسو حدا الستاري، خرج يسمع واش داك الصوت باقي كيسمعو. وهاد المنحوس هذا بيجي داك النهار ما لقى حتى شي دريه دايزه. ديك الساعة شاف الطاكسي وقصد واحد المول، وهو غادي شاف واحد العيال كيدوي ما سمع والو، فرح. ومن بعد غادي نعرفوا بلي دوك الدريات راه اصلا كيدووا بلغه الاشارة، يعني راه مبينة ما غيسمع والو. خونا حقد النيش، مشى ضرب طليله ويلقى ديك القدرة باقي عنده ويفربل. من تما داير قصد واحد الطبيبة نفسية كان كيدي عندها مراتو، حلات ليه الطبيبة حتى هي شافتو كحلاش بالعمى، قالت ليه تفو واش جاي يدير هذا، وهو عرفها بلي قالت راه ما كتحملوش. المهم صاحبنا برك معاها وقال لها راه بلي عندي واحد القدرة انني كنسمع داكشي اللي كيفكروا فيه العيالات. قالت لي هي هي. جلسات فكرات في واحد الرقم، وداك الرقم كان فيه شي 7 الحروف، ويقولوا ليها فكرات في رقم 5 وفيه 7 الحروف، وينوض عاوتاني ويقولوا ليها. ختنا عرفاتو عنده هاد القدرة، قالت ليه خويا انا تقدر تحكم العالم بهاد القدرة. قال لها نحكم العالم على العيال حاكمين شي حاجة باش نحكم العالم. المهم بقات كدي وتجي معاها في الهضرة حتى قدرات تقنعو بلي هاد القدرة اللي عنده راه شي حاجة واعرة. خونا بدا كيفكر مع راسو وقال بلي راه ممكن نقدر ندير بها شي حوايج اللي ناضي. ديك الساعات خونا بداو كيطيحوا عليه دوك الافكار اللي طاحوا فيه، اللي طاحوا لي انا وطاحوا لك نتايا، هي هادوك. المهم فاش دخل عندها كان كيبان ليه بلي هاد القدرة هادي راه مرض، ولكن ما خرج عندها حتى بانت ليه بلي راه قوة نيت. خرج هو غادي بدا كيتصنت لكاع الهضرة اللي تيقولوا العيالات، واو واو على قدره عندو، ناري وتكون عندي هاد القدرة ولا واو واو زهود نيت. المهم غادي حتى كيسمع العيالات في ودهم تيقولوا واه امتحان اللي قريب باقي ما وجدتش ليه. شوية كتقول لك جلابه ما عرفتش فين حطيتها، شو على تسرع، شوف على تسرع كيدير، تسرع كبير. المهم خونا ضرب النضيضرات ديالو، قاد الحطه ومشى قصد ديك ال coffee shop اللي فيه ديك ختنا. هو داخل عندها سمعها كتقول تفو علاش خليتيه داك النهار، خونا ناضي، علاش طلبتي تكبرتي. خونا سمع هاد الهضرة وهو يفرح، قال ليها السلام عليكم، السلام عليكم، ويبدا عليها حكى البنات انا كاع ماشي فهموني وانا الراجل مزيان وطلقت مرتي 15 عام هادي وما تصاحبتش كاع مورا هاد ال plan. المهم خونا طلق على هذاك السماوي ديال بصح، وفي الاخر قنعها انها تخرج معاه، ضربت ليه ديك الضحكة الصفراء وقالت ليه صافي واخ. خونا فرح ديال بصح. انا نقول لكم هادو جوج كلمات يجيب الله تيسير. ديك الساعة قصد الشركة، مشى عند الدارسي وقال لها ما تجيبيش لي القهوة ديالي اليوم وشكرا على العمل اللي كديري معايا. ختنا تصدمات، عمرها توقعت يقول لها هاد الهضرة. وهو طالع تلاقى مع ديك ايرين كتقول بلي حتى واحد ماشي بغى يعاونني، اش دار ما دار، هبط حنا عاونها تعرف عليها وضحكات صافي وتحيد ديك الفكرة ديال الانتحار. شي على التسرع عاوتاني كيدير دغيا حيدت فكرة الانتحار. هادو الدراري راه هبل، ما يمكنش يكونوا بعقلهم. المهم ما تشفاوش فيهم، ما تشفينا فيكم، يا ربي تسمح لنا ما تشفينا فيكم. المهم مشى للدار ديال دارسي ويلقاها كتقاد في المكتب ديالها وبدا كيدي ويجي معاها في الهضرة. واحد اللحظة دار الحيط بانوا لي شي لوحات معلقين، ختنا شافتو قالت كيشوف فيهم زعما راه داير فيها مثقف زعما غيعرفهم. ديك الساعة تفكرات في ديال من وامتى ترسموا، قرا الافكار ديالها ودار عرضهم عليها. ختنا تبهرات بخونا مثقف وزوين، وفي ديك اللحظة بدا كيعجبها. ديك الساعة دخل المدير ويسلم في شي لعيبات، فكرات ختنا في ال plan ويلا غتجاوب، نقص قال الافكار ديالها للمدير. ختنا عجبها في نفس الوقت الحال وفي نفس الوقت ما عجبهاش حيت سبقها المدير، عجباتو الفكرة مشى داير شي خدامه في ال projet ديالو. خونا مع خرج خلاها معجبه فيه ولات كتبغيه ديال بصح. رجع للدار لقى بنتو جالسة مع دوك البرهوشات ديال صحاباتها، سلم عليهم وسمعهم تيقولوا في راسهم شوف على اب كي داير، عمرو ما داها في بنتو، كان عيد ميلادها البارح هو ناسيها، كون كان بابا انا كون شرى لي داكشي اللي بغيت، شري لي الحوايج. صاحبنا سمع هاد الهضرة هادي تفد بنتو قال لك من نخرجوا نشريو لك الحوايج، سمعت باللي خاصك شي صباط وشي بيكالا. من مورا هادوك البراوشات ولا تيبان لهم باللي الاب احسن اب في العالم. بنات الكلاب غادينا بالماديات، داكشي ديال الحب الاب وداكشي ما كاينش، غتخلص عليا شي حاجة مرحبا، فو عيفوني يا صح. المهم من موراها خرج وتلاقى مع ديك الدريه مولات ال coffee shop وبرك تي فين الدراري راكم فاهمين. من موراها قصد المكتبة اللي كانت عامرة بالعيالات باش يسمع داكشي اللي تيقولوا، اضطر ولا كيمشي للصالونات يقاد فيهم طفالو غير باش يسمع الافكار. هادوك اللي تما دوك البنات اللي معاه في الشركة ولا قريب لهم بزاف وكيعاملهم مزيان، عندهم شي مشكل كيحلوا ليهم، وما عنده ديك القدرة اللي تيخليه يقرا افكاره وكيتصرف كيف ما توقع. باش تتحول من واحد كيشوفوه حامض وثقيل على القلب لواحد ما كيتخلاش الجلسة معاه. من موراها بدا كيسرق الافكار ديال دارسي وكيقدمها للمدير قبل منها. هي ما كانش عاجبها هاد ال plan، ولكن تتقول عادي عنده نفس الافكار ديالي ماشي شي حاجة. ديك الساعة تبرك معاها وبداو كيتعنبوا على بعضياتهم بهذيك صافي الدراري راكم فاهمين الهضرة ديال والو. من موراها مشى مع بنته باش يشري لها ديك الكسوة اللي قال لها غنشري لك، بقى شاد ليها الخاطر كتختار وتيقول لها خذي اللي بغيتي وخذي اللي بغيتي وكيختار ليها، صافي اختار داكشي اللي بغات. من موراها مشاو بركو يتغداو. برك ديك الساعات كأب كأي اب برك تيقول لها واش داك الدري عارفاه غادي يقولبك، عارفاه غادي يدير لك، خدنا وهي تصعر عليه. ودي على البنات شرا لك الكسوة ما قلتي والو، دابا بديتي كتفرقعي. تنقول لكم الدراري بغيتو تربيو ولادكم ربيوهم بالعصا، قال لك يخرج معقد، انت اللي غتعقد. سلخ امو كلمة جوج ترفق امو. المهم نقات ليه وندنو مزيان بتخسر الهضرة. خونا اثرات فيه ديك الهضرة اللي قال ليه بنتو ديال بصح، حيت جا vraiment خاصو يجمع راسو، بقاش يتفلى على العيالات. المهم في ديك الليلة النيت عيطت ليه ديك دارسي وقالت لي احق عيطت لك بالغلط ما درتش بالعاني. اخونا تا هو جاتو ديك الساعة تغرانيت، قال ليها ماشي مشكل، تبغي تخرجي نضربو شي كويسات هاد الليلة؟ قالت ليه مشغولة ولكن ماشي مشكل. هو سمع فودنا قالت العس. المهم في ديك اللحظة خونا ناض سيكا على الحالة، ضرب رويحه ضرب العيبات ويمشي يتلاقى معاه. حطوا ليهم دوك الكويسات وخاطنا جاعره يا صاحبي، كلمة جوج مشات تليحت عليه. المهم وهي خارجه جالسة كتقول مع راسها او خونا ما يعرفش عليا للدار. خونا ما كانش كاع كيضيع بحال هاد الهوتات، ولكن قال مع راسو خصو يجمع راسو وما يبقاش يتفلى على بنات الناس، واخا انا جات نادي ماشي بنت الناس. والمهم هو غادي في الطريق تلاقى مع ديك الدريه ديال ال coffee shop كتقول تفو انا مالي شنو فيه مشكل، كاع الدراري كيتفلاو عليا. خونا دي خاتنا كنساها، ولكن باش ما يبقاش مقلقة وكتفكر بان هي المشكل قال ليها باللي راه مايل كيتقصى. وهاديك قالت ليها، قال ليها ويه، وختنا وهي تفرح ديال بصح. قالت لي راه غنشجعك في هادشي اللي كدير وهادشي اللي كدير راه مزيان وما تخافش، وفرحات نيت. ديك الساعة عرفت بلي ماشي هي اللي فيها المشكل، وخونا bien sûr الدري راه كذب عليها. المهم عنقاتو ومشات في الطريق وقالت لي راه غادي نشجعك وغنساندك في هادشي. تسانديه، ولكن شي واحد كيساند في هادشي سيري غفر لبوك الجدر. موراها غادي يكون غادي في الشركة وغادي يسمع ديك ايرين مسكينه كتفكر عاوتاني انها تنتحر. صور عليها العيالات قالت لهم بلي راه قدمت لواحد ال poste وما تقبلاتش وحطيناها تخدم في الارشيف. قال لها شكون هاد الحمار اللي ما قبلهاش؟ قالوا ليه حاشاك انت نعماس. قال لهم ما عطيتوني حتى شي poste. قالوا لي راه جبنا لك ال dossier ديالها وما قريتهاش وقلتي لي انا ما مقبولاش. قال لها وقولوا لي ديروا لي معاها موعد. مشى ديك الساعة تلاقى مع دارسي قالت ليه واش انت جاهز؟ جاهز. المهم قال لها دخلي انت قدمي، حيت هو اصلا كان واخد لها غير الافكار ديالو وبدا كيجي بالضمير. قالت ليه لا غدخل. دخل بدا كيقدم ديك السبر ديال النايك الموالين النايك للاشهار، وفرحوا وقالوا بلي داكشي راه ناضي. المهم خونا بدا كيحس بالذنب حيت سرق لها الافكار ديالها وحاول يرجع ليها ال plan. موراها مشات عنده للدار توريه الطلامط، واخا ما كان لا طلامط لا والو، ولكن راكم فاهمين شنو بغات توريه. المهم دخلوا للدار قالت لي ها هي داري، يلا كندير ليها الصيانة ويلا كنصوب فيها. ديك الساعات بدات كتقول ليها انت راك لابس زوين وهذا، وما يعترفوا لبعضياتهم. المهم دخل عند المدير ديالو ويقول ليه بلي راه كاع دوك الافكار اللي كنت كنعطي كلهم كانوا ديال دارسي، وخاص ضروري ترجع للخدمه، حيت المدير غادي يكون تري عليها من بعد انها ما كانت كتزيد والو للخدمه. عيط قال لي هاك التليفون وعيط ليها دابا قدامي ورجع للخدمه. صافي المدير ما لقى ما يدير، هز التليفون وعيط ورجع لها الخدمه. وهو غادي يسمع بلي تيقولوا بلي ايرين كاع ما جاتش، وخونا صحاب ليه فعلا دارتها وفنات حياتها. ديك الساعات خرج كيجري ومشى، وكانت كتصب الشتا ديال بصح. مشى direct تيقلب على الدار ديالها من بعد ما خدا العنوان من دوك اللي خدامين معاه، وهو فوق واحد السلك ضربات واحد الرعده دارت بوم زطن طم بوم بوم وطاح عليه داكشي الفوق. المهم خونا ما غيب ما والو، غير ضربو الضو شوية وهو يدخل. دخل لقى الدار ديالها خاويه، وهو كيدور في ديك الدار لقى واحد الرسالة تماك، برك يلاه غادي يقراها ويتخرج ليه دارسي بهزه في يدها واحد المقله، وكان كيسحاب ليها بلي شي شفار. المهم فرحات فاش شافتو المدير ديالها، وهو تا هو فاش شافها باقا حيه فرح ديال بصح. المهم قال ليها بلي راه بغا يجي يدير معها ديك المقابله، وهنايا اكتشف بلي راه ما كيسمع والو، يعني ديك القوة غا تكون واقيلا مشات ليه. قال لها واش كتفكري في شي حاجة دابا؟ قالت لي كنفكر في بزاف د الحوايج. قال لها راه واقيلا عندي الماء في ودني. المهم برك هو يتفكر بلي ديك اللحظة فاش ضرب داك الضو وطاح عليه داك الضو الخفيف اشكون واقيلا مشات ليه القوة تماك. برك دار معها ديك المقابلة وعرف بلي ختنا عندها ما تقول، غا ما كانش عطيها الفرصة ديالها. عطاها داك ال poste اللي كانت باغا وحيدت من راسها فكرة الانتحار. وهو خارج عيطت ليه موت بنته وقالت ليه بلي بنته دابا كتعيط ليا وجالسه كتبكي، واش معاك؟ قال لها لا. قال لها سير راه كاينه في واحد الحفلة. وصل لديك الحفلة كيدور تيقلب على بنته تماك من بين دوك الطاشمه د البشر، سول عليها صاحبتها قالت ليه راه كانت كتبكي في الطواليط. المهم مشى للطواليط ولقى بنته بقى كتبكي وكتمسح دموعها papier hygiénique، papier hygiénique ولا سالاتو، ما عرفتش كانت كتمسح الدموع ولا شي حاجة اخرى. المهم قالت ليه بلي صحيبها بغي يستر معاها ولكن هي ما بغاتش، هو يبعد منها، قال لها سيري في حالاتك. بدا هو كيواسي فيها وتيقول لها بنتي ما خاص تعطي بنادم فرصة وهذا. هي خرجت فرحانة، وديك الساعة تصالحوا وصلحات معها العلاقة ديالو. ديك الساعة مشى يصوني على دارسي المرة الاولى الثانية وما جاوباتوش. طلع عندها قال ليها داكشي كامل اللي كان طرا وعاود لها ال plan من الاول حتى الاخر، وقال لها باللي راه he love her.